رؤية متهمة بأنها مخطوبة ولن تعلن عن الموضوع لحد الآن. صارت خدودك حمر. لا، وينكم؟ اي رؤية، سولفي لي. لا، همين ماكو هيج شيء ابدا ابدا ابدا، وارجع واقول ان شاء الله ينعاد هذا البرنامج وهم ارجع واقول لا. ابدا ماكو. ابد ماكو هيج شيء. ماكو طموحي خطوبة. اكبر من زواج. لا جد؟ والله. سود الزواج مشروع يعني لكل امرأة يعني. هو مشروع لكل امرأة وهي سنة الحياة، بس مو mood ي. لا صدق؟ والله. يعني ماكو خطوبة؟ ماكو خطوبة. تأكدي. ده يشكك بنفسك. تمام، ان شاء الله اكو خطوبة مستقبلا.